مساء الخير مشاهدي جريدة عبر الأوفياء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من قلب مدينة الرباط من الملاح. تحية كبيرة للمدينة القديمة والناس المدينة القديمة. زهيرة لا ما غاديش نبداوهاش بالبكاء. زهيرة أم ربة بيت، امرأة مكافحة، امرأة حرة شريفة عفيفة، خدامة على وليداتها، خدامة مقاتلة مع الزمان، مقاتلة مع الوقت. لكم أن تتخيلوا امرأة عندها وليدات، دخلت عليك بالله ما تبكيش، مقاتلة مع الزمان، تصلح دويرتها، تخدم اليوم هنا، دايرة واحد القناة محترمة على اليوتيوب تتعاون بها، تقاد دويرتها، تفرشها، كتنعس كتفيق كيسلط عليها ربي الشيطان في صفة إنسان. أنا ما كنتكلم هكا مشاهدينا الكرام إلا تكنكون ما قبل الكواليس وقبل التصوير سمعت شي حوايج يندى لها الجبين، سمعت شي حوايج أقسم بالله العلي العظيم للوهلة تقول واش حنا مازال هاد البشر عايش معانا، واش مازال هاد النوع ديال هاد البشر عايش في وسط منا. راه حنا في دولة القانون، دولة المؤسسات، ولا زمن الحقرة ولا زمن السيبة. فما عرفتش هاد الشخص هذا كيفاش انا غنوصفو لكم. انا كنتكلم هكا ضاربه بعرض الحائط انني نسمع لطرف اخر، لانني داكشي شفتو وسمعتو وقريتو شي حوايج ما نقدروش نطلقوهم لكم على الهواء مباشرة. غنخليكم مع زهيره غتعاود لكم القصة من الالف الى الياء. زهيره، نعم. اش وقع زهيره؟ انا واحد السيدة، راجلي cycliste، واحسن رجل، مهنة حره شريفه. راجلي cycliste، انا خدامه في الشركة، كنتقاضى واحد المبلغ، كنت كاريه في بيت مع الجيران، قهروني الطوبات وداكشي الدراري الصغار، جيت كريت في هاد الدار هادي. مولا الدار واحد المراة كبيرة، فاش جيت عندها شي 70 عام. نعم. هذيك المراة كتحن فيا وكتحن في ولادي وطيب لهم كسكسو وتعطيهم، عزيزه عليا ديك المراة الله يرحمها. كنت كنعطيه الكرا، كنعطيه ليها من السطح، كنعطيه لهين في المكتبة، راه مول المكتبة شاهد، ولا كنعطيه الحاجة مولات الدار لخوها ولا اي واحد. مرضات ديك المراة، مشات العمرة جات، قلت لها الحاجة محتاجه ديك الفلوس، راجلي دار عملية، انت كتشوفي راجلي دار عملية وطلبوا لي الفلوس ال clinique، خلصت الشركة، خلصت 3 المليون، خاصني 2 المليون. خدامه محتاجه حد، مكافحة مقاتله مع الزمان، قاتله مع وليداتي، الكرايه كنخلصوا كل شهر، الوحيدة في الدار هما كيشهدوا بها. الحمد لله. مولات الدار مسكينه مرضات، جات من العمرة قالت لي شوفي بنيتي انا مريضه، كاين سعيد، كاينين الدراري، كاينين الورثة كاملين، قالت لهم ها العار لا طرات لي شي حاجة عطوا الزهيره وفلوسها راه ما عندهاش. الدار كنت كنقطر كلها، كتهبط عليا عيب الله اللي جراو عليه البوليس كنقزل. وغير بشوية خلي الدموع باش الناس تفهم القصة وتعرف مدى حقارة اللي عند بعض البشر اللي ما فهمتش. جات بحال هكا صافي، دازت مده توفات، داز موراها عام. هند اللي كتاخذ الكرا، راه عندي فيديو كندي هند للحانوت كنعطيها الكرا. سعيد كيجي كيعطيني التواصل، جا عندي بدون ذكر اسامي باش نبقاو. نعم. جاو عندي هنايا ملي توفات الحاجة، جات عندي ولاد اللي هي مولات الدار، اللي ما عندهاش الولاد، جاو ولاد خوها عندي البنت والولد. قال لي اختي زهيره راه الدار تقسمات، راه شدك عمي، ها شنو؟ قلت له مرحبا. جا عمو شاف الدار عجباتو، جا سعيد قال لي، جا ولد خوه وبنت خوه قال لي شحال تفاهمي انت وياه، شحال تقطعي وشحال تقطعي. قلت له ودي انا راه عندي الكريدي، انا نعطيه 1000 درهم ناخذها انا ونعطيه 400 درهم غير تنتفوا هذا الكريدي، راه دفعوا لي المحكمة ديال راجلي. نعم. قال لي صافي، قال لي عطيني التواصل، انا نيه عطيته التواصل d'origine. خدا التواصل صافي مشى، تلاقيتهم داز خو داكشي مشى، وثاني جا عندي، جا عندي وداكشي كنهضر انا وياه وداكشي. قال لي شوفي انا غنعطيك عام ما تخلصيش تتفوهي، ومن بعد انت عطيني 14000 ريال وانا عطيني 14000 ريال. قلت لي صافي الله يرحم لك الوالدين. صافي مشى، جلست 3 شهور ما عاد في كنمشي الرشيديه ما عاد فين، وهي تجي لي الورقة ديال المحكمة. هضرت مع المدير ديالي، هضر مع واحد المحاميه غير مسكينه غير طوعات ما خلصتها ما والو، مشى هضرات معاه وداكشي، قالت المحامي حشومه وداكشي، علاش ما علاش؟ قال لي راه هو راه اللي قال لي انا درتو. عطاتو 3 شهور، داز ثاني بحال هكا. قلت لي علاش الحاج انت قلتي لي كذا وكذا؟ قال لي شوفي بغيتي تسمعيني وتعيشي الحاج هذا. مع احترامي لكل حجاج بيت الله، انا لا وقلا لشتي تكذبي بيا كتكذبي، اللحية وقلة اللحية، كذلك مع احترامنا للناس اللي عندهم اللحية، لانه ماشي كاع الناس خايبين، انما البعض كيشوش على الاخر، البعض كيعطي صوره قبيحة على ناس اخرين، لانه فعلا هذا الرجل هذا الا شفتوه غتقولوا هذا السيد هذا. جا عندي بحال هكا. انا كنخرج مع 5 الصباح، فيديوهاتي راه كلهم كيشهدوا عليا، كنخرج 5 الصباح، كنخرج كنمشي للخدمة، كنتلاقاه جاي من الجامع، تلاقيته في باب ملاح جاي من الجامع، ماشي من الداخل، من على برا. قال لي اجي اجي كيفاش تفطري؟ قلت له لا راه غادية في فطوري، انا ديما كدي معايا فطوري. قال لي واش بغيتي تهناي وتخلصي فلوس راجلك وتهناي؟ قلت له الله يسهل عليك، راه شوف راه فلوس صحيحه. قال لي نبقى نقز عندك، نعس معاك، نعسي بنتك ونبقى نعس معاك وتبقاي معايا ديما هكاك، والمراة راه ما عارفه والو، المراة ما كتعرف حتى حاجة، وداكشي ديالي وحتى واحد ما شغلو، وعندي رزقي في البلاد في الصحراء. قلت لي بلاتي يا زهيره، قال لك لا بغيتي تخلصي كريدي ديال راجلك وتحيدي عليك هذا الشيء ما تخلصيش الكرا وما تخلصيش الكرا، نبقى نجي عندك نتصاحب معاك، نبقى نقز عليك، راه ولات الاستاذ، لان الدار السطوحه ملاصقين. شاف السلوم، شاف كلشي، شوف. نعم، وفعلا مشاهدينا الكرام حنا عاينا كل هذا الشيء اللي كتعاود، شفنا الباب اللي تهرس، شفنا الراجل منين كينقز، كلشي مسجل بالفيديو. كملي. جا بحال هكا ويقول لي، جا بحال هكا، قلت ليه شوف انا دفعته، ملي دفعته داكشي قال لي شوف هادشي راه غتندمي عليه، ماشي دابا، الدار بغيتها، هادشي غتندمي عليه، هي هذيك. مشيت بحال هكا، مشيت عند هند، قلت لها عطيني النمرة ديال خوك بغيت نهضر معاه، حيت عندهم واحد خوهم في المخزن نطلبو باش يهضر معاه. قالت لي اختي هذاك ما كيسمع حتى واحد. هضرت مع خو التحتاني، قال لي اختي راه ما كيهضرش معانا، راه مقاطع معانا. داز بحال هكا ثاني هو يتلاقى معايا، قال لي اجي، قال لي شنو درتي؟ هاي دابا شهرين عليك. قلت لي هاك الفلوس، قال لي ما بغيتهاش. يعني كتعطيه الفلوس وما كيبغيش يشدهم. قال لي هاك الفلوس، كلشي عندي، راه التواصل وكلشي. قال لي ما بغيتش فلوس. قال لي شوفي انا راه غادي هادشي هو راه عارف، وعائلته الا شافت هادشي غتعرف. قال لي انا غادي للرشيديه، عندي الورق، خذي من عندهم congé نخلصوا ليك ويلاه معايا. وانت مرت الراجل. وهاد السيد عارف عندك راجلك ومزوج. عارفو، وراجلي ما قلتش ليه حيت راجلي مريض عنده القلب، يلاه قلت ليه البارح ملي جات. فعلا، لأن الصور اللي قدامنا مشاهدينا الكرام، الرجل يعني يلاه خارج من عملية ديال القلب، وهاد السيد هذا يعني ما حشم على ديك اللحية اللي داير، لأني أنا كنهضر بهاد الحرقة لأنني سمعت كل شيء وشفت كل شيء. داز هو يجي عندي ويقول لي شوفي، جا عندي ويقول لي شوفي، جا عندي ويقول لي شوفي الا بغيتينا نتفاهموا في هادشي كامل، بقاي تمشي معايا وما تخلصيش. جات تمشي معاه فين تمشي معاه باش يفهموا المشاهدين الكرام لا، هو يجي وحتى عندي. المسؤولين يفهموا. يجي عندي للدار، هو الدار حيتاش ملاصقه معاه، ينقز. يعني تبقاي تمشي، يجي راجلي ما ينقز معاه. كيكونش ولدي ما كاينش، كاين انا وبنتي دابا، انا وبنتي ما كاين حتى شي واحد معانا، كنباتوا بوحدنا. جا بحال هكا. بلاتي خليني اشارة لمشاهدينا الكرام ان هاد الامور هادي كتوقع لهاد السيدة الفاضلة قدام البنيته ديالها، هي جالسة مور الكاميرا. هضري يا بنيتي باش الناس يسمعوك ويعرفوا ان هادشي اللي طاري الام ديالك حقيقة. شحال في عمرك رانيا؟ ريم. ريم، شحال في عمرك؟ 13 سنة. غتسمعوا الكارثة الكبيرة بان السيدة كتهدد بالابنه ديالها. هي هذيك جا بحال هكا، انا جاني التنفيذ راه في التليفون، صيفطاتو ليا. مشى نفذ عليك؟ لا باقي ما نفذش عليا، باقي ما خرجش من الاستئناف. المحاميه مشيت عندها قالت لي ودي ها هي المحكمة راه صيفطات لك، راه دار لك راه الورقة تشوفيها باش غادي ينفذ عليا في الاستئناف باش نخرج. تلاقيتو طلبتو قلت لي شوف الله يسهل عليك، لابس كندوره بيضاء، راه الناس شافوني حدا مدرسه ابني. قلت لي شوف الله يسهل عليك دابا انت غالب، غيقول لي ورزقي وكلشي مشى، ما عنديش فين نمشي، ما لقيتش فين نمشي، راه ما لقيتش كرا. قلت لي الله، قال لي شوفي تمشي معايا وكلشي يكون هاني، ما بغيتيش بنتك غيتقبها ولدي. اش قال؟ بنتك غيتقبها ولدي. تستني بنتك غيتقبها ليك، بنتك غيتقبها ولدي. هكا خدام عباد الله. طلعت الكلب السطح، الكلب كنخلي، طلعت الكلب السطح، وليت الكلب كنعطيه الحكاك، تطلع تشوفي، وليت كنلقى عنده العظومه، كينقز هو قيله كنلقى العظومه. جيت انا درت عندي القفل ديال الباب، déjà كان عندنا داك الكره على اللي يهبط علينا شي حد، وليت كندير ديك الكره كنديرها حيت هو عنده السيروت ديال السطح، ملي كينقز راك شتي السلوم، ملي كينقز عنده السيروت ديال السطح. يعني ولا كينقز؟ كينقز، كيقول لك داري، راه السطح عندي داري. هي هذيك ما لقى ما يدير باش نتغوت معاه، باش انا كنفعل. جا كيهرس. بلاتي منين قال لك راه ولدي غادي يغتصب لك بنتك؟ شنو كان راه ضربته بالحكاك ديال ضربته بالحكاك ديال الكلب، بقيت كنلوح عليه الكلاب باش يسمعوه الناس. ضربته بالحكاك ديال القط الكلب، الماكلة ديالهم ضربته بها. جا كيحفر في البيت، قال لي شي داك البيت غنحلو عندي، حيت بيت هذاك البيت راه شافو الاستاذ صغيور، قال لي غنتقبو غندخل عليك من تم. راه شاف الاستاذ داكشي كله شافو، قال لي بغيتي ترغدي هادشي واخا، ما بغيتيش انا راه يدي عليك طويلة في كلشي، واش انت عندك شي فلوس؟ قال لي 14 عام وانت ساكنة، انا جيت في نهار خويتك وصلحتي وفلوسك وكل شيء غيمشي لي. هاد الاصلاحات كلها درتيها برزقك. درتو. وخدامه وهزه الكريديات وكل شيء. وصباح الكوافور انا كندير عندهم دار 1000 درهم في الشهر ولا كنشد 40، وراجلي كيعطيني مسكين 600 ريال 400 في النهار. والمدير ديالي خدموا معايا في العسه وداكشي شدينا كيحطوا تكراو في هادشي وما كيشدش ليا انايا، والله ما كيشدش. هاد التهديد هذا علاش ما مشيتيش، خصوصا ان كاينه ابنه طفله قاصرة عندها 13 سنة، هي جالسة قدامي، لكم ان تتخيلوا حاله البنت ان هاد الشخص هذا من غيولي يهدد واحد الام لانها رفضات تمارس معها علاقة، غيولي يهددها بالابن ديالو. الابن ديالو شحال في عمره؟ غادي ندوق على شي 20 ولا مع 19. المهم الدري الصباح كنتلاقى معاه نقز عليا من السطح، واحد النهار قلب نقز السطح. راه قلت للاستاذ ملي قلت لي اش كديري هنا، قال لي الباب تسارو تهرس ليا في الباب، بغيت نخرج من هنا. دابا غتولي ناعسه انت وبنتك خايفين. دابا راه سادين الباب بالحديد، راه كندير الخشب هذا الباب. مشاهدينا الكرام، اول ما تواصلت معايا زهيره وهي جاية عندي، قسما بالله وهذه شهادة واليوم الجمعة وربي غنتحاسب عليها، اول ما وقفت حدانا ومعايا الاخوان هما وراء الكاميرا، لا السيدة كلها كترعد وكتبكي. انا غنقول لك ما ترعديش وما تبكيش وما تخافيش، غنخرج من الدار. احنا ماشي في بلاد السيبه، احنا ماشي في غابه، بنتك ما غاديش تقاس ليك وانت ما غتقاسيش، وهذا الشيء القانون غيوقفوا عند حدو. دابا سيدنا، انا بغيت غير سيدي، كان بنت سيدنا وكنهضر عليه في الفيديوهات وكنهضر على سيدنا في الفيديو، انا بغيت غير سيدنا اللي كنت بنتك، ما عنديش فين نسكن، ما عنديش. الا كنت بنتك سيدنا ما عندي فين نساوى. قال لك عنده المخزن ديالو، عنده هذيك الهضرة الخاويه ديال عائلته في المخزن، المخزن ما ديال حد، المخزن ديال البلاد، والمخزن تحت امر المواطنين، والمخزن الشرطة في خدمة الشعب، ما يبقاش يهددك هاد التهديدات الخاويه. ولكن انا دابا غنخرج دابا استئناف، قال لي استئناف غننفذ عليك باش تخرجي، بغيتيني نسمح ليك يلا معايا. هذا هو دابا الحل اللي قال لي، هذا هو الحل اللي عاطيك. مشيت نقلب على الكرا ما لقيتش. انا دابا ما بغيت لا رزق لا والو، بغيت نبقى ساكن، ما عنديش نسكن ونمشي من هنا، ما عندي ناكل ما كنشرب. راجلي مسكين الله العالم بيه. قمة الوقاحة. انا عندي قناة في اليوتيوب 4 سنين ما عمرني شديت منها الريال، ما عمر الناس. عرفتي علاش؟ حيت انت ما دايراش هاد الفضايح بحال اللي دايرين في فاس وهاد بوكريشه، حيت انت دايرة قناة محترمه. ما كنقولش عمري تخلص 4 سنين. حميد مول القاصح اللي جا عندي مسكين هو اللي قال لي وقف معاه، هو اللي جا دعمني. دابا هاد السيد باش يسمح ليك وباش يخليك تجلسي في هاد الدار اللي هي حقك، وهاد التصليح اللي صلحتيها وهاد الفراش الزوين والدويره صالحه زوينة مسكينه، خصك تمارسي معاه علاقة غير شرعية. قال لي نبقى نقز عندك، يبقى ينقز عندك. نقزوا عليه الكلاب. دابا انا متوجه نداء لسيدنا، هو با هو امي. علاش ما تقدميش شكاية بهذا الشيء بهذا الشخص؟ مشيت عند المحاميه قلت لها، قالت لي عطيني الدلائل، قالت لي فين؟ مشيت عند المحاميه. غتجمعي داكشي كامل اللي عندك وغتقدميه، لانه بالله عليك يا اخي راه قمة الوقاحة. انا كنتمنى مسي الحموشي والناس يدخلونا، راه درويشه، راجلي cycliste وانا خدامه في ال ménage. على اللي خدامه في ال ménage وراجلها cycliste تحقر؟ ما كتسمعش كلامها. لا ما تحقريش. لا كتحقر، ماشي اول مرة، ماشي اول مرة. انا دابا ما بغيتش فلوسي 6 المليون، ما بغيت نبقى في داري، ما كاينش اللي يعاونني. انا وجهت النداء شحال من مرة، كاين الزروالي صيفط لي، صيفط رضا الشينويه، طلبت الناس. علاش كطلبي هادو؟ علاش غيديروا لك؟ غير باش يعاونوني، غير طلع قناتي، باش طلع قناتي باش تخلص ولا نشران ولا ندير شي حاجة في حياتي. لانه هذا راه ما راه وقاحه. ما انا والله الا تلفات لي الهضرة، البنت تتبكي هنا والام تتبكي هنا، سادين عليهم حيت خايفة هاد الصعصع، هاد السيد اللي ما كيخاف الله ما كيحشم. انا كتقولي لي حاج، هو كنقول لي حيت راجل كبير واللحية بيضاء ديال الشي، وقيلا تقول لي كتكذبي، والناس راه كيشوفوه حدا الجامع ما يجيش يسمعني. الا بغيتي هاد المشاكل تفك، هي تبقاي متصاحبه معايا، ما كيكون لا راجلك لا ولدك نقز عندك، حتى واحد ما شافنا من العشاء ولا بط عندك. راجلك فين تيكون؟ راجلك كيخدم في العسه بالليل. كيخدم كيعس بالليل. فهو عارف راجلك كيعس بالليل. سيدنا انا مزوجه فيك اسي الحموشي، الا كنت بنتك ما عنديش فين نسكن، اخي خرجني اقسم بالله ما عندي فلوسي كل حاجة دابا. حيت لا بغيتي تسكني خصك تنازلي ليه، خصك تمشي تمارسي معاه علاقة غير شرعية. قال لي غنفذ عليك، غيجيك الحق ونفذ عليك. انا لا، انا واش مغربية، انا عمر هادشي ما خرج فيه في قناتي، الناس غيتصدموا ليا دابا، بزاف الناس غيتصدموا. نتوما جمعيات وكتعاونوا الناس، انا ماشي مغربية، انا كندافع على سعاد وانا ماشي مغربية. عندي جوج وليدات وراجلي مريض، راجلي هو راجلي. بزاف الناس الخدمة كيتصدموا، ما كنتش يعرفوا عليا، ما كنرضاش نفسي انا، ما كنرضاش. رانيا ملي كتسمعي كينقز عليكم، انا غادي ما غاديش يمكن لي نوري الابنه، انما غادي نسولها. اكيد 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 خايفه. الولد عنده 20 عام. تقسمكي. البنيته تتبكي. اجي حدايا، انا ما غاديش نبينك في الكاميرا رانيا، انما بغيت صوتك يوصل بنتي. اجي، خليه هو شد لها التليفون، خليه هو شد. شنو المستوى الدراسي ديالك رانيا؟ انا كنقرا في الثامنه. في الثامنه. اكيد من بنت كبرات تدبات عليها ميمتها وشقات عليها ميمتها، ملي كتشوف هاد التهديدات سادين الباب، حاضين، ما ناعسين ما. لا، انا ما كنعسش بالليل. ما كتنعسيش بالليل؟ لا. خايفه. ما البنت ما قدرتش تهضر، البنت مصدومة والله العظيم. ما واخا الام قالت لك انا موافقة تبان بنتي، ولكن انا ما غنبينش البنت، حنا ما كنتاجروش بمآسي الناس، انما انا حز بخاطري، اقسم بالله العلي العظيم. هاد الصعصع هذا انا كان اعطيني كاميرا استاذ عواد، بالله عليك يا اخي، واش ما خايفش من الله؟ ما كتراعيش ضميرك؟ ما ديرش الموت قدامك، ما ديرش قبر قدامك، ما ديرش كفن قدامك. اللي حاقر على مراة عندها جوج، عندها بنيه خدامه عليها، والراجل مسكين كيعس بالليل وداير عملية القلب، الطامة الكبرى، الراجل يلا خرج من السبيطار بعملية القلب، ومارسي معايا علاقة ولا غنخرجك. علاش هاد الحقره هادي؟ علاش هاد الحقره هادي؟ علاش؟ احز ما في قلبي نشوف مرا كتبكي. علاش اصاحبي هاد الحقره؟ علاش؟ حنا ما بغيناش نزيدو القدام. حشومه، راك راجل كبير. انا راه تصور شد داكشي، والله العظيم لو كان تعطيني الموافقة هي تنزل كلشي. عيب عليك يا اخي، عيب عيب تشرد مراة هي ووليداتها حيت ما بغاش ترضيك، حيت ما بغاش تمارس معاك علاقه. علاش هادشي؟ ما فهمتش علاش ما تمشيش تقدمي هادشي، راك عندنا امن، ما تبقايش تقولي يحقرك. ما كيبغيو، ما مشيت انا عند محاميه، قالت لي جيب لي كل، جيب لي هذا وتشهد، ما بغاوش. الجيران ما بغاوش يشهدوا. ما بغى حتى واحد يشهد. هاد الجيران بالله عليكم، يعني الساكت عن الحق شيطان اخرس. يشهدوا واش وصل. علاش ما تشهدوش مع هاد السيدة بان هاد السيد هذا كيتحرش بها وكينقز عليها من السطح وكيتعدى عليها؟ اش بغى يكون هاد السيد في ملك الله؟ اش بغى يكون في ملك الله؟ اش بغيتي انت تكون في ملك الله؟ شكون انت في هاد البلاد؟ هاد الجيران انا اناشدكم بالله، علاش هاد السيدة هادي كتشوفوها مدمره، سادين عليهم الباب د الحديد، سادينه ودايرين مور الباب سادين؟ علاش ما تشهدوش مع هاد السيدة باش هاد الراجل يمشي يتعاقب؟ ديري راسك بلاصة هاد السيدة هادي. انا راه مع فياس، انا والله العظيم الا تعصبت بالله. طلبتيهم يشهدوا، حتى واحد ما بغى يشهد. لا، ما كيخافوا، ما يقدروش. حيت كيخافوا منه. لا، هما ما يقدروش على المشاكل، حيت حتى واحد دابا ما كيشهد. لا، نشهد بالحق، انا نشهد، انا اللي كنت شايفه بعيني نشهد، انا نشهد على هذا الشيء اللي شفت انا دابا. علاش هاد الناس شايفين هاد الشيء، شايفين هاد السيدة ورا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ملي غنوصلوا لهذا المستوى المنحط راه وصلنا للحضيض بمعنى الكلمه. شكون غيكون هاد خينا كاع في ملك الله؟ قال لك هو عنده معرفة ديالو، عنده الناس. معلاش عنده الناس، هذيك الهضرة مشي ياكلها. معليش سمحوا لي، انا كنهضر لانني فعلا انفعلت. عندي الناس في البوليس وعندي الناس عائلتي في البوليس. البوليس لا، الشرطة في خدمة الشعب. هذيك الهضرة اللي كيضحكوا بها على العقول الضعيفة يجي يقولها لنا حنا وشوف فين غنوصل معاه. دابا انا المشكل ديالي دابا هو قال لي دابا المحكمة حكمت ليا وكنخلص، قال لي تمشي معايا ولا ننفذ عليك الحكم. دابا الحل عند هاد السيدة مشاهدينا الكرام، كيف ندير؟ باش ما ينفذش عليها الحكم خاصها تنوض تخون راجلها. غنمشي، يلا وروني. او لا غادي تنعس في الزنقه. عطوني فين نمشي انا، عطوني فين نمشي انا. غنهز حوايجي غنمشي لباب توارقه، اقسم بالله انا هز حوايجي نمشي لباب توارقه. اني ما كاينش كيحل فيا انا ما كاينش كيحل فيا، غنمشي لباب انا معليش لاله زهيره، انا اناشد رجال الامن يدخلوا مع هذا السيد هذا، يديروا حل لهذا السيد هذا. كناشد الجيران اللي كيشهدوا، اللي شافوا كل شيء بعينيهم، كيشوفوا السيدة كينقز على المراة وقال لك لا ولدي غادي يغتصب لك بنتك. يا ولدي غيتقب بنتك الا ما بغيتيش ولدك. نعتذر عن هذا اللفظ، انما كان خصو يتقال، ما غنغطيوش الشمس بالغربال. كان مطرقه كيضرب مطرقه، انا كنشر ويقول لي ما بغاش يهديك الله بنتك غيتقبها ولدي، واش غتخرجي ولا لا؟ مني جا الحكم مشيت عنده. ملي غتولي بنيتها عندها 13 عام كتسمع بانها هي معرضه للاغتصاب فقط لان الام ديالها هاد السيدة كو كانت خايبة، كو كانت ما كتسواش، كو راه دارس الراجل راه عساس بالليل ولاد ناعسين ودير ليه خاطر وتبقى تقول لك لا باش ما يتشردوش ولادي. ها هي خارجه كتستنجد وكتبكي. والجيران بالله عليكم راه الساكت عن الحق شيطان اخرس. انسان يراعي. وانا دابا عندي واحد المشكل ما نقدرش نطرحه، عندي مشكل كبير عندي ديال ولد، دابا نعاود لك ما نقدرش نطرحه، ما حيلتي لهذا المشكل اللي عندي كبير، ما حيلتي لهذا المشكل هذا فين غنمشي؟ عطوني انا مشيت نقلب على الكرم 60 وانا كنشد 40. نتمنى من هذا الراجل هذا يتفرج فينا ويحن قلبك، لا يتفرج ويوصلو، عطية لي انا نصيفط ليه هذا الفيديو يشوفو، يحن قلبك. دير راه كاين اليوم عايشين غدا نموتو، راه كاين غير شبر وكفن. اش غتقول لمولاك غدا ملي غتمشي عند الله؟ اش غتقول لي؟ غتقول لي كنت كنصوم امرأة حرة، انا كنصومها على الجسد ديالها. غتقول لربي كنت كنصوم هاد المرأة هادي ارضاء لغريزتي الشيطانية. اش غتقول لمولاك؟ انا اناشدك بالله، انا كنخاطب ضميرك الا عندك شي ضمير، اما انا ما نظنش انه كاين شي انسان عنده ضمير غيتعامل. اش غتقول قدام هاد البنيته اللي جالسة مور الكاميرا كتنخصص وكتبكي؟ اش غتقول لمولاك نتايا؟ اش غتقول لمولاك؟ ها انت سيدي فتش عليها وخرجتيها ولحتيها للزنقه. ايوا غدا عند الله ملي كتمشي تركع في الجامع، هذه هي الصلاة، راه الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وهذا الشيء اللي كدير به انت هو قمة الفحشاء وقمة المنكر. اعوذ بالله منك ومن امثالك، اعوذ بالله منك وامثالك. غنخليك توجه رسالة اخيرة، لانه انا فعلا مشاهدينا الكرام انا تعصبت قسما بالله، واعتذر انني خرجت عن طوعي، انما الغالب الله انا كنشوف امراة كتهدد حيت واحد عنده كبت جنسي وتخلف عقلي كيساومها باش ما تخرجيش من الدار، خصك تمارسي معايا علاقة جنسية ولا الابن ديالي غيغتصب الابن ديالك. راه حنا بلاد القانون الشريف. انا رسالتي لسيدنا، عصبني والله، سيدنا الله ينصرك ويخليك ليا، انا بنتك وليداتي راه يتامى، يتامين الحيين انا وراجلي، كنطلبك سيدنا غنجيب الحوايج وغنجيبها متوارقه، ما عنديش نمشي، ما عنديش، اقسم بالله ما عندي درهم، ما عنديش، ماش العيد ما عنديش، اقسم بالله. افلتك راه حاطه راسها كتجبدها لك. هو انا كان كيشوفك اش غتقولي ليه؟ غنقول لك لعل الشيطان واتقى الله. انا كوبيت الفسد ما نتزوجش، كوبيت الفسد كون راجلي ملي كنخدم ما نخدمش 4 الخدامي نسيق الدروج الطواليطات وخدامه في الشركة ونشرع المحامين نسيق مصطفى العلوي الله يرحمه شاهد على هذا الشيء. حشوم عليك اتقى في الله. رسالتي القنوات كتشوفوني، قول لي اختي دعموني في قناتي، انا مزوقه فيكم. انا غندعمك في ديك القناة. زهيره راه عندها واحد القناة ديال الناس الكبار بعقلهم، كدير الطار العبديه الحرة، كطيب هي وبنياتها وكتقاد داكشي زوين. علاش حنا كندعموا كلنا سعاد، كلنا بوكريشه، كلنا السريعة، وكلنا راه.